السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه الكالاج ديال لي كارت توبوغرافيك. دونك اول حاجه اللي غنديرو هي نديرو لانسيرسيون ديال لي كارت. نورمالمون هاد لي كارت توبوغرافيك راه تيكونوا سو فورم ديال دي زيماج. دونك نديرو اتاشي اون ايماج ونانسيريو هاد لا كارت ديال تازا. دونك كنخليو هادو يعني كلشي سبيسيفي ليكرون سبيسيفي ليكرون. دونك نديرو اوكي. دونك هنا كتولي عندنا لا كارت توبوغرافيك يعني في الدوبل في جي. دونك نديرو الكرياسيون ديال لي زانترسيكسيون اللي غنديرو بهم اليني. دونك نبداو بلي زيكس، نشوف لي زيكريك حتى هما. دونك ها الانترسيكسيون الاولاني، نمشيو للكوتي الاخر نشوفو الانترسيكسيون الثاني. دونك ها هما لي زانترسيكسيون تكرياو، وغادي نديرو سيكسيونيو هاد لا كارت ونكتبو اليني، وغيقول لينا سبيسيفي لو بروميير بوين دو سورس. دونك غنكليكيو على هاد الانترسيكسيون الاولاني وغندخلو الاكس اللي هي 608 وغنزيد لها الاصفار لان باش نحولها للمتر. غنمشي نشوف لي زيكريك 404 بلس. دونك قبل منها دونك خصني ندير فيرغول وغندير 404 نزيد 3 الاصفار. دونك ندير اونطري. تيقولك سبيسيفي لو دوزيام بوين. دونك نمشيو للانترسيكسيون الثاني، عندنا 628 ألف فيرغول 380 ألف. دونك نديرو اونطري، نديرو كونتيني، نديرو وي بالنسبه للمتر لي زوبجي ا ليشيل. دونك اوكي. دونك ها لا كارت مشات لبلاصتها. دونك هنا الا عندنا ديجا يعني شي كارت يعني في الجنب ديالها كنجيو نفيريفيو في هاد الطابلو هذا اللي كيديروا لينا هنا. دونك بالنسبه لنا الا بغينا نانسيريو اون كارت اللي تكون يعني ليميتروف معاها غنشوفوها التاهله، ولكن قبل منها غادي نشوفو كيفاش نسوبريميو هاد ليماج. دونك نكليكيو على لا كارت، كليكيو دروا كيعطينا هاد لوبسيون ديال ايماج، نديرو ديليميتي، نديرو نوفو كونتور، كنكليك دروا عاوتاني كندير بوليغونال وتيعطيني اختار لي بوين ديالي. دونك ها البوين الاولى اللي غيديليميتي بهم لاكارت، ها البوين الثانيه وها البوين الثالثه والبوين الرابعه والاخراني. دونك اونطري كما كتشوفوا هي ديليميتات وتحيدوا ديك لي مارج. الا بغيت نردها راه سامبل، كنعاود نفس لوبسيون كنكليكي على لاكارت ونكليك دروا وندير ديليميتي وندير سوبريمي لو كونتور كترجع. دونك حنا غادي نخليوها يعني ديليميتي. دونك نمشيو نانسيريو لا كارت الثانيه. عندنا نفس، اما نديرو نفس لوبسيون ديال انسيرسيون ونديرو اتاشي ايماج، ولا نمشي ندير لوبسيون الاخرى السامبل هي انني ندير كونترول سي او كوبي ونجي لهنا وندير كولي. دونك كما كتشوفوا هي ليماج. دونك بالنسبه للانسيرسيون راه يعني بسهوله كيتانسيرو في الدوبل فيجن. غير هو الحاجه الوحيده اللي غنأكد عليها هو ان هاد لي زيماج اللي غتخدم بهم انت يعني في هاد الدوسي هذا خصهم يبقاو في نفس الدوسي اللي فيه الدوبل فيجي، لان لقيتها تعتبر بحال دي ريفيرونس اكسترن. لقيتها اللي غتبغي تسد يعني الدوبل فيجي تعاود تحل مره اخرى، الا ما كانوش لي زيماج يعني كاينين معاها في الدوبل فيجي ما غيطلعوش لك. دونك ضروري خصهم يكونوا في نفس الدوسي. دونك ندير لي زانترسيكسيون ديالي. الانترسيكسيون الاولانيه ما بين لي زيكس و لي زيكري. الانترسيكسيون الثاني. دونك نفس العمليه سيليكسيوني اليني، ندخلو بروميير بوين. دونك هنا نمشي نعاود لوبسيون. دونك اليني فيريفي هاد الانترسيكسيون خص تجي يعني بقيتي تبغي بوينتي خصك يعني في الانترسيكسيون. دونك اوكي. دونك غندخلو 584 صفر صفر وندخلو 404 ونزيدو 3 ديال الاصفار. دونك اونطري. غنمشيو نشوفو الدوزيام بوين.
دونك 605 فيرغول 380. نزيد في الاصفار دونك اونطري كونتيني ميتر لي زوبجي ا ليشيل. اوكي دونك ها هي مشات البلاصه كما كتشوفوا، يعني مشات لومبلاسمون ديالها اللي هو ليميتروف بارابور للكارت الاولانيه. دونك نفس لوبسيون اللي درنا قبيله غنسيليكسيونيوها، نكليكيو ضربه ونمشيو لايماج ديليميتي، نعاود كليكيو ضربه باش نديرو نوفو كونتور، نعاود نكليكيو ضربه باش نديرو بوليغونال. دونك ناخدو هاد الربعه ديال لي بول اللي غادي نديليميتي بهم لاكارت. حيت كاين دي فوا ملي تيكون عندك بعض المرات شي اوتيل سبيسيفيك او شي، يعني كيكون عندك شي اوفراج يعني اللي عنده تيوصل ليه دي بي كبير، هنا راه تيكون الباصان كبير، دونك راه كيخصو اكثر من كارت وحده، دونك تقدر خصك جوج ولا 4 ديال لي كارت ولا اكثر على حساب الباصان فيرسون ديالو. دونك هنا كنزيد واحد شي فيريفيكاسيون، دونك نديكالي هذه واحد شويه لهنا باش كتولي تقريبا يعني صافي، يعني هي والاخرى يعني راه صافي هادشي اللي كاين. دونك الا بغينا نبدلو غير الكولور، دونك كما قلت قبيله يعني الا بغيتي انك تسوبريميها راه بسهوله كتكليكي غير ضربه ترد زعما ليماج ديالها كنديرو يعني ايماج ديليميتي ولوبسيون ديال سوبريمي كترجع كما كانت. ولكن حنا غادي نخليوه بحال هكا، وديك الساعه يعني انت كتسيتوي البروجي ديالك وكتخدم عليه يعني الديليميتاسيون ديال لي باسون فيرسو باش من بعد كدوز لافاز ديال الكالكول هيدرولوجيك. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد الفيديو، وان شاء الله في الفيديو الجاي مازال غادي نطريطي يعني لابارتي ديال الهيدرولوجي مزيان ولا بارتي ديال الهيدروليك، لان غادي كما قلت في الاول غادي نمشي يعني طاش بطاش. يعني كاينين دي طاش اللي صغيورين بحال هاد اللوكا ديال الكالاج ديال لي كارت، يعني تيلقاو فيهم بزاف ديال الطلبه او بزاف ديال لي ستاجير يعني صعوبات. دونك انا غنمشي خطوه بخطوه ان شاء الله حتى نوصل يعني حتى نشوفوا كاع لي طاش ديال لي زيتود تكنيك. دونك الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وخلوا لي دي كومونتير الى عندكم شي ملاحظات او بعض الاسئله، وشكرا على حسن المتابعه والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.